عايزه اقول لك كام حاجه تعرفي منها اذا كانت الشيفنج الفلامينجو دي الاصليه ولا لا. تمام. اول حاجه لما تروحي تشتريها بتلاقيهم كده وبنفس الشكل ده، وهتلاقي فيهم واحده مفتوحه. ماشي، بصي من اول هنا هتلاقي ان الموس واصل لحد النهايه. ماشي، تعالي ما اوريكي بقى اللي مش اصليه عامله ازاي. بصي الموس بتاع دي عامل ازاي، مش واصل للنهايه. يعني بصي الموس هنا ده مش واصل للنهايه وده واصل للنهايه. تمام. تاني حاجه طبعا ده بديهي اول بس ما تشوفي العلبه، طبعا بيبقى فيها علامه مائيه. تمام، ساعات برضو بتتضرب، بس ايه، انا عايزه اقول لك ان دي اول حاجه هتشوفيها هتعرفي اذا كانت دي اصليه ولا مش اصليه. طب خلاص، احنا فتحنا العبوه وهنطلع منها. خلاص انت هتطلعيها وهتستخدميها. بصي بعد ما خرجنا الشيف، ماشي، قفلناها اهي. بصي عايزه اوريكي دي ودي. شايفه؟ بصي هتلاقي اللي هي الصغننه دي اللي هي فيها فتحات صغننه، دي مش الاصليه. اللي فتحاتها كبيره هي دي الاصليه. هتلاقي حتى كمان ان الفاصل ما بين دي وما بين دي الصغننه هي الاصليه والكبيره مش هي الاصليه. تمام، يبقى دي اللي مش اصليه ودي الاصليه.